بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ الفيديو النهارده ان شاء الله يا شباب هيبقى مقسوم معانا جزئين. الجزء الاول هنعرف منين احنا جبنا بيانات المرتبات. الجزء التاني هنقول ايه هي مرتبات محللين البيانات في مصر وبعض الدول من الوطن العربي، وهنعمل مقارنة سريعة كده من حيث المرتبات عن طريق الدولار. فيلا بينا نبدأ الفيديو. عقلا يتفكر. بالنسبة لبيانات السالري جبناها منين يا جماعة؟ جبناها من موقع اسمه سالري اكسبرت. تمام. بالنسبة لمصر هنلاحظ من الشكل اللي قدامنا ده ايه يا جماعة؟ هنلاحظ ان هو عامل لنا شكل زي البوكس بلوت كده، بيقول لنا فيه السالري في مصر. ولاحظ هنا السالري، بس حاجة تاخد بالك منها، السالري ده السنوي. تمام. يعني في السنة بياخد كام الانتري ليفل، وهنا الافريج، وهنا السينيور. تمام. ده المفروض ان هو اعلى حاجة. ده برضو في خلال السنة. تمام. فهو بيقول لك ايه ان الافريج بيجيب لك الاور بياخدوا كام بير اور، وبيقول لك هما بياخدوا كام بونس كمان از افريج برضو. وبيقول لك ان الافريج جاب بناء على ايه، قال لك ان هم جابوا وعملوا دايركت سيرفي من الامبلوير زي ما قلت لك، وانونيمس امبلويز. فده زي ما قلت لك برضو هو جاب البيانات دي منين. تمام. من سنة لثلاث سنين اكسبيرينس المرتب بيبقى 178 ألف جنيه مصري. تمام. هو هنا جايب بالجنيه المصري مش بالدولار. تمام. 178 ألف جنيه مصري لو انت من سنة لثلاث سنين. ونقدر نقول انتري ليفل. طب انا كنت عامل شيت اكسل لمصر ولبقية الدول عشان خاطر نقدر نقارن ما بينهم، وفي نفس الوقت نقدر ايه نشوف البيانات كلها واضحة قدامنا مع بعض. تمام. احنا زي ما قلنا 178 ألف جنيه مصري في السنة. تمام. يعني كام في الشهر؟ يعني 14 ألف جنيه مصري. ده بالنسبة لمصر. طب بالنسبة للأفريج، لو انت مستواك بقى، بص نرجع هنا تاني الموقع. لو انت من more than 8 years plus، تمام، لو انت اكتر من 8 سنين خبرة هتبقى في مرحلة السينيور بقى، مرتبك هيبقى 313 ألف جنيه. تمام. يعني في الشهر حوالي 26 ألف جنيه. ده بالنسبة للشهر. طب والافريج ما بين الاتنين بقى، ما بين أعلى حاجة وأقل حاجة؟ تمام. المفروض إن أنت كافريج المرتب بيبقى في الشهر 20 ألف جنيه مصري. هنيجي على دولة زي المغرب مثلا، نلاقي المغرب عبارة عن إيه؟ 151 ألف درهم مغربي. تمام. في الشهر 12 ألف درهم مغربي. تمام. وهكذا في الافريج وهكذا في السينيور. تمام. وهسيب لكم برضو الاكسل شيت ده، هسيبه لكم في الديسكريبشن لو حد عايز يراجع البيانات اللي فيه، او لو حد عايز يبقى البيانات دي برضو قدامه بحيث ان هو يتابعها هو بنفسه والكلام ده كله. بالنسبة للسعودية برضو 12000 ريال سعودي. 12000 ريال سعودي في الشهر. وبالنسبة للإمارات 16000 درهم إماراتي في الشهر. عملنا بقى مقارنة سريعة ما بين الدول ديت عشان نشوف مين أعلى دولة. بس كان لازم قبل ما نعمل المقارنة ديت نحول المرتبات كلها بالدولار عشان يبقى فيه عملة موحدة للدول ديت، لأن أنا زي ما قلت لكم أنا جايب البيانات متجابة لكل دولة بعملتها، درهم إماراتي، جنيه مصري، ريال سعودي. فعملناها كلها البيانات بالدولار. تمام. لما حولنا البيانات كلها بالدولار هنلاقي إن أعلى دولة هي الإمارات. تمام. من حيث المرتب السنوي، وبعدها على طول السعودية، وبعدها المغرب، وبعدها مصر. ده برضو يديك indication. لو احنا هنطبق قانون ال supply and demand، تمام، قانون العرض والطلب، هتلاقي ان في الغالب هنا في الامارات هتلاقي ان محللين البيانات مطلوبين بشكل كبير في الامارات. وبرضه هتلاقي المرتب برضه من الاسباب اللي تخلي المرتب عالي بسبب الكوست ليفنج في الامارات اكيد عالي. فده يديك برضه indication ازاي محللين البيانات مطلوبين، هتلاقيهم بكثرة في الامارات، لان الامارات مشهورة بان هي من اكتر الدول اللي بتبقى عايزة ناس في المجال التكنولوجي عامة. وبعدها السعودية طبعا، وبعدها المغرب. والفرق ما بين مصر والمغرب يعني يعتبر فرق كبير عشان أكون صريح معاكم. تمام. بالنسبة من حيث المرتب، حتى مع إن المغرب شمال أفريقيا زينا والكلام ده كله، بس برضو المرتب still في difference. أنا اخترت دولتين من شمال أفريقيا ودولتين من الخليج. بالنسبة لمصر ده بوكس بلوت زي اللي هم عاملينه هناك في الويب سايت. تمام. زي ما قلت لكم بنبتدي من أول 15000 جنيه وبنوصل حوالي 26000 جنيه. هنا بقى مش المين، ده مش الافريج، ده الميديان. تمام. هناك كنا جايبين الافريج، تمام، اللي هو المين. هنا الميديان. تمام. الميديان هيبقى حوالي 21 او 22 الف جنيه مصري. ده الوسط الحسابي بالنسبة للمرتبات في مصر. تمام. في حاجة معلومة تانية مهمة برضو حابب أوريها لكم عشان خاطر الناس اللي مترددة أخش مجال تحليل بيانات ولا ما أخشش مجال تحليل بيانات. طب هو عليه طلب ولا مش عليه طلب؟ بصوا يا جماعة، يعني الموقع عامل إحصائية مثلا كده بالنسبة لمصر، بيقول لك إن في الخمس سنين الجايين المرتبات هتزيد بنسبة 67%. هو طبيعي كده كده إن المرتبات في الغالب بتزيد، تمام، بسبب حاجات كتيرة. بس الفكرة هنا إن هو بيقول لك بنسبة 67%، فمعنى إن المرتب هيزيد إن الطلب هيزيد على محللين البيانات في الغالب. فلحد سنة 2029
فده يقول لك الانديكيشن رايح فين. هنا برضو بيعمل لك تحليل بيانات، هنا بيقول لك معظم الناس اللي بيتم توظيفها منين. الناس اللي في الهاي سكول اللي في سن ثانوي، ولا في اللي معاهم باتشلر يعني اللي مخلصين جامعة، ولا اللي عامل ماستر. هتلاقي ان اكتر ناس بيتم توظيفها اللي مخلصين جامعة، تمام. وبعدها تاني ناس بيتم توظيفها اللي هم عندهم ماستر، اللي هم عاملين ماجستير في تحليل البيانات، وهكذا. وبيبدأ يحلل لك البيانات في الدول ديت. نيجي نبص على دولة زي المغرب، هنلاقي إن هيحصل لها برضه زيادة بنسبة 13% في الخمس سنين الجايين. ونيجي نبص على دولة زي السعودية، هنلاقي إن هيحصل لها زيادة برضه بنسبة 9% في الخمس سنين الجايين. فده يديك انديكيشن إن زيادة الطلب هتزيد على مجال تحليل البيانات، لأن ده شيء ميك سنس أصلا، لأن أنت كل ما الداتا هتزيد في العالم أنت هتحتاج محللين بيانات أكتر يقدروا يحللوا البيانات ديت. أي نعم هيخش فيها الذكاء الاصطناعي، بس زي ما قلت لكم خليك ماشي مع الذكاء الاصطناعي، ما تمشيش ضد الذكاء الاصطناعي. شوف الذكاء الاصطناعي بيتطور ازاي واتطور معاه بنفس الطريقة وتعلمه، وشوف البرومبتنج ازاي تتعلمه والكلام ده كله، ما تبقاش ماشي عكس التيار. تمام. خلاصة الفيديو ايه؟ خلاصة الفيديو في 3 حاجات. مجال تحليل البيانات بيزداد الطلب عليه، فانت لو كنت متردد تتعلم تحليل بيانات ولا لا، توكل على الله وابدأ اتعلم تحليل بيانات. تمام. تاني حاجة، المرتبات لمحللي البيانات في مصر ضعيفة نوعا ما، فانت تقدر تاخد الاكسبيرينس من شركات من مصر مثلا، وتبدأ تحاول تشتغل ريموتلي مع اي شركة من بره مصر. بس حاول الاول تبقى انت متأكد ان الاكسبيرينس بتاعتك، وحاول تتأكد الاول ان انت you are thinking as a data analyst، مش عارف تولز وخلاص، مش مجرد تولز انت عارفها وخلاص، لا انت بتفكر كمحلل بيانات وبتقدر تخرج انسايتس كويسة تقدر تفيد الشركة فعلا فيها عشان تاخد قرارات افضل. لان محلل البيانات الحقيقي هو عبارة عن هو بيثينك از داتا اناليست وبيفكر كمحلل بيانات، مش فكرة ان هو عارف تولز بايثون وعارف اكسل وباور بي اي وخلاص وعلى كده، لا. اللي عارفين تولز كتير يا جماعة، عشان كده في ناس كتيرة ما بتشتغلش في حتة الجزئية ديت. ناس كتير عارفة تولز لكن مش عارفة ازاي يفكروا كمحللين بيانات. الحاجة التالتة والأخيرة من الفيديو ده، إن اللي إحنا عرضناه في الفيديو ده عبارة عن رينج، تمام. ففي أكيد outliers. يعني إيه outliers؟ يعني في حاجات شاذة عن القاعدة ديت. يعني هتلاقي في شركات كتيرة طبعا بتدي مرتبات أعلى من اللي إحنا قلناها للسينيورز، ده شيء أساسي. وهتلاقي شركات تانية برضو بتدي مرتبات أقل من الانتري ليفل اللي إحنا قلناه. يعني هتلاقي شركات برضو في مصر هتلاقي ممكن بتدي المرتب 10,000 جنيه وحاجات زي كده. أنت فاهم؟ دولت عبارة عن outliers أو شركات شاذة عن القاعدة. لكن احنا ورينا لكم في خلال الفيديو الرينج. وبكده خلص الفيديو بتاعنا يا شباب، شكرا لوقتكم، اشوفكم الفيديو الجاي.